أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الكلمة لفظ وضع لمعنى مفرد وهي اسم وفعل وحرف لأنها إما أن تدل على معنى في نفسها أولى. الثاني الحرف والأول إما أن يقترن بأحد الأزمنة الثلاثة أولى. الثاني الاسم والأول الفعل وقد علم بذلك حد كل واحد منها. الكلام ما تزمن كلمتين بالإسناد ولا يتأتى ذلك إلا في اسمين أو اسم وفعل. الاسم ما دل على معنى في نفسه غير مقترن بأحد الأزمنة الثلاثة ومن خواصه دخول اللام والجر والتنوين والإضافة والإسناد إليه، وهو معرب ومبني فالمعرب المركب الذي لم يشبه مبني الأصل وحكمه أن يختلف آخره باختلاف العوامل لفظا أو تقديرا. الإعراب ما اختلف آخره به يدل على المعاني المعتبرة عليهما أنواعه رفع ونسب وجر، فالرفع علم الفاعلية والنسب علم المفعولية والجر علم الإضافة، والعامل ما به يتضمن المعنى المقتضي للإعراب. فالمفرد المنصرف والجمع المكسر المنصرف بالذمة رفع والفتحة نسب والكسرة جرا. جمع المؤنث السالم بالذمة والكسرة غير المنصرف بالذمة والفتحة أبوك وأخوك وحموك ومقاف وقرضهما للمزافة من غيرها المتكلم بالباب والألف والياء. المثنى وكلا مزافا إلى مضمر واثنان واثنتان بالألف والياء. جمع المذكر السالم ولو 20 وأخواتها بالباب والياء. التقدير فيما تعرض كعسل وغلام مطلقا استثقل كقادر رفع وجر ونحو مسلم رفع واللفظي فيما عدا. غير المنصرف ما فيه اللتان من تسع واحدة منا تقوم مقامهما وهي شعر عدل واسم وتعنيس ومعرفة وعجم ثم ترقيب والنون زائدة من قبلها الفوات والفعل وهذا القول تقريب. مثل عمر وأحمد وطلحة وزينب وإبراهيم ومساجد ومعدي كرب وعمران وأحمد وحكمه ألا كسرة ولا تنفيذ. ويجوز صرف للضرورة وللتناسب مثل سلاسل وأغلال وما يقوم مقامهما الجمع والفتانيث. فالعدل خروج عن صيغة النصرية تحقيقا كثلاث ومثلة وخراج وتقديرا كعمر وباب قام في تميم. الوصف شرطه أن يكون في النصر فلا تضره الغلبة، فلذلك صرف 40 في مرض بنسبة 40 وامتنع أسود وقبل الحية ودم القيد وضعف من وفعل الحية وجدر للصقر وقدم للطائر. التاريخ بالتاء شرطه العالمية والمعنوي كذلك شرط تحرك تأتي الزيادة على الثلاثة أو تحرك الوسط بالزيادة على الثلاثة فقد منصرف وعقل ممتنع. التاريخ بالتاء شرط العالمية والمعنوي كذلك شرط تحرك تأتي الزيادة على الثلاثة وتحرك الوسط بالعجمة فهند يجوز صرف وزيد وساقر ما وجوه ممتنع. فإن سمي به منكر فشرط الزيادة على الثلاثة تقدم المنصرف وعقل ممتنع. المعرفة شرطها أن تكون عالمية العجمة شرطها أن تكون عالمية في العجمة وتحرك الوسط بالزيادة على الثلاثة فنوح منصرف وشقر وإبراهيم ممتنع. الجمع شرط صيغة منتهى الجمع بغيرها إن كمساجد ومصابيح وأما فراتنة فمنصرف وحضاجر على من للجمع غير منصرف لأنه منقول عن الجمع والصراميل إذا لم يسرم والأكثر فقد قيل أعجمي محمل على موازن وقيل عربي الجمع سروانة تقديرا. وإذا صرف فلا إشكال ونحو جبل رفع وجرا ككاب. التركيب شرط العالمية ولا يكون بإضافة ولا إسناد مثل بعلبك. الألف والنون إن كانتا في اسم فشرط العالمية كعمران وصفة فانتفاء فعلانة وقيل وجود فعلا. ومن ثم اختلف في الرحمن دون سقران وندمان. وأزل الفعل شرط يختص به كشم وضرب ويكون في أول زيادة وكزيادته غير قابل للتاء. ومن ثم امتنع والصرف يعمل وما فيه عالمية مؤثرة. إذا نكر صرف لما تبين من أنها لا ترجع مؤثرة إنما هي شرط فيه إلا العدل وزن الفعل وهما متضادان فلا يكون عنها إلا أحدهما. فإذا نكر بقي بلا سبب أو على سبب واحد وخالف سبويه الأخفش في مثل أحمر على من إذا نكر اعتبار للصفة الأصلية بعد التنكير. ولا يلزم باب حاكم لما يلزم من اعتبار المتضادين في حكم واحد وجمع الباب باللام أو بالإضافة يجر بالكسر. الوقت ما اشتمل على الفاعل فمنه الفعل وما وصل إليه الفعل
أو شبه وقدم عليه على جهة قيامه به مثل قام زيد وزيد قائم أبوه والنسل أن يلي الفعل فلذلك جاء ضرب غلامه زيد وكان ضرب غلامه زيدا. وإذا انتفى الإعراب فيما لفظ والقرينة وكان مضمرا متصلا ووقع مفعول بعد إلا أو معنى وجب تقديمه. وإذا اتصل به ضمير مفعول أو وقع بعد إلا أو معنى اتصل به مفعول غير متصل وجب تأخيره. وقد يحسب الفعل لقيام قرينة جوازا في مثل زيد لمن قال مقام الشعر وليبقى يزيد وارد القسومة مرتبط مما تبيح الطوائف. ووجوبا في مثل من أحد من المشركين استجار وقد يحذفان معا في مثل عن من قال قام زيد. وإذا تنازع الفعلان وأيهما بعدهما فقد يكون في الفاعلية مثل ضربني وأكرمني زيد وفي المفعولية مثل ضربت وأكرمت زيدا. وفي الفاعلية والمفعولية مختلفين فيختار البصريون أعمال الثاني والكوفيون الأول فإن أعملت الثاني المرد الفاعل في الأمر على بسط ويجردون الحذف خلافا للكسائي وجرى خلافا للقراء وحذفت المفعولين استغنى عنه إلا والقائم أعملت الولد مرد الفاعل في الثاني هو المفعول على المختار لا يمنعني فتضي وقولي والكيس كفاني ولم نطلب قليل من المال ليس منه لفساد المعنى. مفعول ما لم يسمى فاعل وكل مفعول حذف فاعل وقيمه ومقامه والشرط ان تغير صيغه الفعل الى فعل ويفعل ولا يقع المفعول الثاني من باب علمت والثالث من باب علمت والمفعول له والمفعول معه. كذلك واذا وجد المفعول به تعين له تقول ضرب زيد يوم الجمعه كما من لم يقدر فلا شديدا في ذلك تعين زيد فان لم يكن فالجميع سواء والاول من باب يعطي الاولى من الثاني. ومنها المبتدا والخبر فالمبتدا والاسم مجرد عن الاعمال اللفظيه مسندا اليه بالصفه الواقعه على حرف النفي او الف الاستفهام رافعه لظاهر مثل زيد القائم وما قائم للزيدان وقائم للزيدان فان طابقت مفردا جاز الامران. والخبر هو المجرد المسند بالمضارع للصفه المذكوره واصل المبتدا يتقدم ومن ثم دار في دار زيد ومن ثم دار في دار زيد وامتنع صاحبه في الدار. وقد يكون المبتدا نكرة إذا تخصصت بمدينة مثل والعبد المؤمن خير من مشرك ورجل في الدار امرأة أحمد خير من وشر الأخر هذا وفي الدار رجل والسلام عليه. والخبر قد يكون جملة مثل زيد أبوه قائم وزيد قام أبوه وزيد قام أبوه فلا بد وزيد قائم أبوه فلا بد من عين وقد يحذف. والخبر قد يكون جملة مثل زيد أبوه قائم وزيد قام أبوه فلا بد من عين وقد يحذف وما وقع ذلك فالأكثر على أنه مقدر بجملة. وإذا كان المبتدأ مشتملا على ما له صدور الكلام مثل زيد أو كان أبوه. وإذا كان المبتدأ مشتملا على ما له صدور الكلام مثل من أبوك أو كان معرفتين متساويين نحو أفضل منك أفضل مني أو كان القدر فعلا له مثل زيد قام وجب تقديمه. وإذا تزمن القدر المفرد ما له صدور الكلام مثل أين زيد أو كان مصححا له مثل في الدار رجل أو لمتعلق دبير في المبتدأ مثل على التمرات مثل وزبدا أو كان خبرا عن مثل عند النقطات وجب تقديمه. وقد يتعدد القبر مثل زيد عالم وعاقل. وقد يتزمن المبتدأ معنى الشرط فيصح دخول الفاعل في القبر وذلك الاسم مسؤول وذلك الاسم مسؤول بفعل أو ظرف من النكرات الموصوفة بهما مثل الذي يأتي في الدار فله درهم وكل رجل يأتي في الدار فله درهم وليت ولعل مانعا بالاتفاق ولحق بهما ولحق بهم إلا بهما وقد يحذف المبتدأ لقيام قرينة جوازا كقول المستهل الهلال جوازا كقول المستهل الهلال. والقبر قد يكون جملة وقد يحذف المبتدأ لقيام قرينة جوازا وقد يحذف المبتدأ لقيام قرينة جوازا في مثل زيد لمن قال. وقد يحذف المبتدأ لقيام قرينة جوازا كقول المستهل الهلال والله. والقول جوازا مثل خرجت في ناس وجوبا فيما التزم في موضع غير مثل لولا زيد لكان كذا ومثل ضرب زيد قائما وكل رجل وضيعت والامر كلام عن كذا فضر ان واخلاق والمسند بعد الدخول
والمسند بعد نقولها مثل لا غلام رجل زريف فيها ويحذف كثير وبنو تميم لا يثبتونه اسم ما ولا المشبهتين بليس اسم ما ولا المشبهتين بليس هو المسند إليه بعد دخولهما مثل زيد قائم ولا رجل أفضل منك وهو فينا شاذ وما توفيق नाराए तकबीर दुआओं के लिए कहा सब